بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأسأل الله جل جلاله وتقدست أسماؤه أن يرزقني وإياكم الإخلاص في القول والعمل، وأن يجنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن يجعلنا وإياكم من عباده الصالحين، وأن يحشرنا مع سيدي ولد آدم أجمعين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اليوم درسنا بإذن الله تعالى في شرح كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد. ومعلوم أن هذا الكتاب يركز على أمور العقيدة، فالمسلم مطالب أن يصحح عقيدته وفق كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. والعقيدة مأخوذة مما عقد عليه الإنسان قلبه وضميره، أي ما يدين به الإنسان. يقال عقيدة حسنة أي سالمة من الشك. ومن المعلوم أن العقيدة عمل قلبي، وهي إيمان القلب وتصديقه. وأما في الاصطلاح أو في الشرع فهي الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، والإيمان بالقدر خيره وشره. تسمى هذه أركان الإيمان. فالاعتقاديات التي لا تتعلق بكيفية العمل، مثل أن تعتقد أن الله هو الذي يجب أن تصرف له العبادة وحده لا شريك له، أن تعتقد ربوبية الله ووجوب عبادته، وأن تعتقد ألوهية الله ووجوب توحيده وصرف العبادة له، أن تعتقد أن لله الأسماء الحسنى والصفات العلى فتصفه بما وصف به نفسه وما وصفه به رسوله صلى الله عليه وآله وسلم. هذه الاعتقاديات هي من الإيمان بالله تعالى. أما الأمور العملية وهي ما يتعلق بكيفية العمل، مثل الصلاة والزكاة والصوم وسائر العبادات، تسمى فرعية، لأنها تبنى على تلك العقيدة الأولى وهي الإيمان.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه فهنا حياة طيبة. فهنا الركيزة الأولى هي الإيمان. العقيدة الصحيحة هي الأساس الذي يقوم عليه الدين وتصح معه الأعمال. قال جل في علاه، وانتبهوا جيدا إلى هذه الآية: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. نعم، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا، أي صوابا موافقا للكتاب والسنة، ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. لا تجعل في عبادتك لأحد شيئا، اصرف العبادة خالصة لوجه الله تعالى، لا تجعل فيها شيئا لا لملك مقرب ولا لنبي مرسل ولا لولي من الأولياء، لأن العبادة حق لله فيجب أن تصرف له وحده لا شريك له. فكل المخلوقات هم مربوبون لله، مع يعني قائمون بحق الله عز وجل عليهم. ولذلك يجب عليك أنت أن تصرف جميع أنواع العبادات لله وحده لا شريك له. ولذلك قال الله لنبيه صلى الله عليه وآله وسلم: قال: ولقد أوحي إليك أيها الرسول الكريم، ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين، بل الله فاعبد. نهاه عن الشرك وأمره بالعبادة. ولذلك قال: فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص؟ نعم. فهذه الآيات تبين لنا أن العبادة حق لله تعالى، لا يجوز صرفها لأحد كائنا من كان، فالذي يستحق العبادة هو الله وحده لا شريك له. فانتبهوا لذلك. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. هذا لمن؟ هذا للرسول صلى الله عليه وآله وسلم وللرسل من قبله. لئن أشركت بالله ليبطلن عملك ولتكونن من الهالكين الخاسرين. ولذلك لا يقبل الله مع الشرك عمل صالح، لا يقبل الله مع الشرك عمل صالح. فدلت هذه الآيات وما جاء في معناها على أن الأعمال لا تقبل إلا إذا كانت خالصة لله، خالصة من الشرك. ولذلك كان اهتمام الرسل عليهم الصلاة والسلام
بإصلاح عقيدة الناس أولا، يدعون قومهم إلى ذلك ويدلونهم على الطريق الموصل إلى الله. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. طيب، المؤلف رحمه الله تعالى ذكر لنا أن مصادر العقيدة يجب أن تتلقى من نبعين أصيلين، وهما اللذان دلنا عليهما رسول الله صلى الله عليه وسلم: الكتاب والسنة. الكتاب والسنة. تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. فهنا في هذا الباب، وهو باب ما جاء في المصورين، جاء به المؤلف رحمه الله تعالى في كتاب التوحيد. جاء به في كتاب التوحيد. فما مناسبة ما جاء في المصورين من الوعيد الشديد لباب التوحيد، لما كان التصوير خلقا وإبداعا يكون به المصور مشاركا لله في ذلك الخلق والإبداع. فلذلك جاء به المؤلف رحمه الله تعالى في باب أو في كتاب، فقال: ما جاء في التصوير، أي من الوعيد الشديد. ما جاء في التصوير أي من الوعيد الشديد. ومناسبة هذا الباب لكتاب التوحيد لما كان التصوير وسيلة للشرك المضاد للتوحيد، ناسب أن يعقد المؤلف هذا الباب لبيان تحريمه وما ورد فيه من الوعيد الشديد. ناسب أن يعقد المؤلف رحمه الله تعالى هذا الباب لبيان تحريمه وما ورد فيه من الوعيد الشديد. فذكر حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: قال الله تعالى: ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي، فليخلقوا ذرة أو ليخلقوا حبة أو ليخلقوا شعيرة أو ليخلقوا شعيرة. ما جاء في المصورين أي من الوعيد الشديد. قوله: ومن أظلم أي لا أحد أظلم أو أظلم منه ممن ذهب يخلق كخلقي، لأن المصور
يضاهي خلق الله، فليخلقوا أمر تعجيزي وتحد وتهديد. أمر تعجيزي وتحد وتهديد. فليخلقوا ذرة أي نملة صغيرة، فليخلقوا ذرة أي نملة صغيرة، أو ليخلقوا حبة، هذا أمر تعجيزي آخر، أي حبة حنطة فيها طعم ومادة نبات وإنتاج. أو ليخلقوا، هذا أمر تعجيزي أيضا آخر، شعيرة، نوع من آخر من الحبوب، نوع آخر من الحبوب. فجاء هنا بصيغة الاستفهام، والمراد به النفي، أي لا أحد أظلم. وإذا جاء النفي بصيغة الاستفهام كان أبلغ من النفي المحض، لأنه يكون فيه معنى التحدي والتعجيز. في هذا الحديث يروي لنا النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن ربه جل في علاه أنه يقول: لا أحد أشد ظلما ممن يصور الصور على شكل خلق الله، لأنه بذلك يحاول مشابهة الله في فعله، مشابهة الله في فعله، ثم يتحداه ويبين عجزه على أن يخلق أصغر شيء من مخلوقاته وهو الذرة، بل هو عاجز على أن يخلق ما هو أدنى من ذلك وهو الجماد الصغير، ومع ذلك لا قدرة لهم على ذلك. فهذا كله يدلنا على أن المتفرد بالخلق هو الله، المتفرد بالخلق هو الله. مناسبة هذا الحديث لهذا الباب يدل على تحريم التصوير، وأنه ظلم كما قال الله: ومن أظلم. فتحريم التصوير ورد في هذا الحديث وفي غيره، ومن أظلم بهذه الصيغة لبيان أنه لا أحد أظلم ممن فعل هذا الفعل. طبعا بتأتي ومن أظلم في القرآن في عدة آيات، فمثلا: ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه. وأيضا: ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. والآيات في هذه كثيرة. فهؤلاء اشتركوا جميعا في الأظلمية، بل في قوة الظلم. فيقال: من أظلم من مشابهة أحد في صنعه
ممن هذا الذي ذهب يخلق كخلق الله، ومن أظلم في منع حق ممن منع مساجد الله، يعني منع أحد من مساجد الله. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام. فيستفاد من هذا الحديث تحريم التصوير بأي وسيلة وجدت، وأن هذا يؤخذ من قوله صلى الله عليه وسلم ومن أظلم. أيضا يؤخذ من هذا الحديث وصف الله تعالى بالكلام، وصف الله تعالى بالكلام. قال الله تعالى. يؤخذ من هذا الحديث جواز إطلاق الخلق على غير الله. يؤخذ من هذا الحديث أن التصوير مضاهاة لخلق الله ومحاولة لمشاركته في الخلق. يؤخذ من هذا الحديث أن القدرة على الخلق من خصائص الله تعالى. يؤخذ من هذا الحديث وما ساقه المؤلف لأجله تحريم التصوير، لأن المصور ذهب يخلق كخلق الله ليكون مضاهيا لله في صنعته. والتصوير له مباحث، من أراد أن يطلع عليها فليرجع إلى كلام أهل العلم في ذلك. الشيخ محمد رحمه الله تعالى قسم التصوير إلى عدة حالات. القسم الأول أن يصور الإنسان ما له ظل، ما له جسم، على هيكل إنسان أو أسد أو بعير أو أي مخلوق، كأن يصنع ذلك من الحجارة أو النحت أو غير ذلك. فقال هذا أجمع العلماء على تحريمه. ويدخل في هذا الحديث الذي ورد فيه الوعيد الشديد، لأنه مضاهاة لخلق الله. ثم قال فمتى حصلت المضاهاة ثبت حكمها. فمتى حصلت المضاهاة ثبت حكمها. الحالة الثانية أن يصور صورة ليس لها جسم. ما زلنا مع كلام الشيخ، أي بالتلوين والتخطيط. فهذا أيضا قال عنه أنه محرم لعموم الحديث. ثم أتى بحديث
ما هذا الصوت؟ أتى بحديث النمرقة حينما أقبل النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيته وهم بالدخول، فرأى نمرقة فيها تصاوير فوقف وتأثر، وعرفت الكراهة في وجهه، ثم قالت عائشة رضي الله عنها: ماذا أذنبت يا رسول الله؟ أو قالت: ما أذنبت يا رسول الله؟ فقال: إن أصحاب هذه الصور يعذبون يوم القيامة، يقال لهم: أحيوا ما خلقتم. فأنكر ما رآه من التصاوير في تلك النمرقة يعني قطعة من القماش عليها تصاوير. ثم قال: فالصور بالتلوين كالصور بالتجسيم. الحالة الثالثة أن تلتقط الصور التقاطا بأشعة معينة بدون أي تعديل أو تحسين من الملتقط أو الملتقط. ثم قال: وهذا هو محل الخلاف بين العلماء. نعم، قال: هذا محل خلاف بين العلماء المعاصرين. ثم ذكر القول الأول أنه تصوير، وإذا كان كذلك فإن حركة هذا الفاعل للآلة يعد تصويرا، لولا تحريكه إياها ما انطبعت هذه الصورة على هذه الورقة، حركته تعتبر تصويرا فيكون داخلا في هذا العموم، عموم الحديث. ثم ذكر القول الثاني وهي أنها ليست بتصوير، وقالوا بأن التصوير فعل المصور، وهذا الرجل ما صور هذه الصورة في الحقيقة. نعم، هذا الرجل ما صور هذه الصورة في الحقيقة، وإنما التقطها بآلته، والتصوير من صنع الله. ثم قال: يوضح ذلك لو أدخلت كتابا في آلة التصوير ثم خرج من هذه الآلة. نعم، المهم أنه توصل إلى أنه تباح لغرض فقط. ما هو هذا الغرض؟ قال: إما في الرخصة أو الجواز. نعم، قال: إذا كان الغرض مباح كما يوجد في التباعية أو يعني في البطاقة يعني، والرخصة والجواز وما أشبه ذلك، فهذا يكون مباحا، وفي غير ذلك لا يجوز. طيب، إذا كانت الحالة الأخيرة، إذا كان التصوير فيما لا روح فيه، الحالة الأخيرة أن يكون التصوير بما لا روح فيه كما يصنعه
الآدمي أن يكون مما يصنعه الآدمي، فهذا لا بأس به كما قال، مثل أن يصور الإنسان سيارته أو بيته هكذا. النوع الثاني ما لا يصنعه الآدمي وإنما يخلقه الله، وهذا نوعان أيضا. نوع نعم. المهم أن هذا خلاصة ما قاله رحمه الله تعالى. ذهب بعض أهل العلم، ذهب آخرون من أهل العلم من السلف والخلف إلى منع التصوير، واستدلوا بأحاديث منها حديث هذا الباب: ومن أظلم ممن ذهب يخلق كخلقي، فليخلقوا حبة أو ليخلقوا شعيرة، أو كما في بيت الحديث فليخلقوا ذرة. وهناك حديث آخر أشد في الوعيد، وهو حديث أمنا أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أشد الناس عذابا لو أشد الناس عذابا يوم القيامة الذين يضاهئون بخلق الله. ولهما عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: كل مصور في النار يجعل له بكل صورة صورها نفس يعذب بها في جهنم. ولهما عن علي، يعني عن علي رضي الله عنه قال: من صور صورة عنه مرفوعا. ولهما عنه مرفوعا: ألا أبعثك على ما بعثني ملتقى حديث مسلم عن أبي الهياج قال لي علي: ألا أبعثك على ما بعثني عليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ألا تدع صورة إلا طمستها، ولا قبرا مشرفا إلا سويته. إذن عقوبة المصور أنه أشد الناس عذابا أو من أشدهم عذابا. أيضا أن الله يجعل له في كل صورة نفسا يعذب بها في نار جهنم. أيضا أن الله يكلفه بنفخ، أو أنه يكلف بأن ينفخ فيها الروح وليس بنافخ. طيب، أيضا أنه يكلف أن ينفخ فيها الروح وليس بنافخ. يعني هذه عقوبات شديدة، أنه يكون أشد الناس عذابا أو من أشدهم عذابا. أن الله يجعل له في كل صورة نفسا أو نفسا يعذب بها في نار جهنم. أنه يكلف أن ينفخ فيها الروح وليس بنافخ ولا يستطيع. أن من يفعلون ذلك الفعل أنهم من أصحاب النار. وقد جاء في الحديث الآخر إنه ملعون. فاحذروا من ذلك ونبهوا أصحابكم وأقاربكم إلى خطورة هذا الأمر. فنسأل الله عز وجل أن ينفعنا بما سمعنا وما تعلمنا، وأن ينفعنا بكل آية وحديث
رفعة لنا في درجاتنا ورقيا في جناته جنات النعيم. اللهم آمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتجاوز عنا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.